سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في gameplay.ma. اليوم غادي نشوفوا معكم ديل جي 5 5587. سي ان بي سي جيمر اللي كيحاول يساوم ما بين البيرفورمانس والاناقه. كما كتشوفوا ما غليتش بزاف كما لا بليبار ديال لي فري بي سي جيمر. هذا ما نقولوش ماشي فري، ولكن كما قلنا كيحاول يبقى حتى في الاناقه رقق منهم، ماشي خفيف. عاوتاني اللي بغى شي حاجه خفيفه ما غيمشيش للجيمر، غيمشي ل 13 بوس، ما يمشيش ل 15 بوس. يعني المهم هذا بينو بين، باغي تجيمي وباغي تبقى موبيل، هذا سي اون بون اوبسيون ا بروندر ان كونط. الوغ كما كتشوفوا هنا لا كونستركسيون ديالو ما نعاودوش عليها، زوين مزيان مبوغس. هنا هذا الفونتيلاتور ملي كيخرجوا الغادياسيون، كيخرج البرد. هنا عندنا لي بور. الوغ عندنا HDMI تيب سي ولا كيما كيقولوا صحاب الماك ثاندربولت 3، 2 USB 3، جاك اوديو باش تسمزك. هنا القدام ما كاين والو، سي جوست ديزاين. هنا عندنا اللوك باش كتلوكيه. هنا عندنا باش كتشارج بور ديال الشارج. هذا البور ايثرنت، USB 3 واحد اخر، والاس دي كارد. لتحت والو، كلشي مسدود. كيجي مع الشارجو ديالو حتى هو كبير شويه، ما كيبقى صغر من لي بي سي جيمر الاخرين اللي كيكونوا عندهم شارجور قد الخبزه. الوغ كما تشوفوا معنا هنا الديزاين ديالو لداخل كي داير. تراك باد ستايليش بهاد اللعيبه هادي حمراء دايره زوينه براتيك. الكلافيي عادي، غيان دو سبيسيال بالباك لايت ديالو كيما لا بلوبار ديال لي بيسي بورطابل. جيمين ماش نقولك كيبقى بيسي بورطابل، ما غاديش نزيدو فيه عاوتاني. ليكرون سي ان اكرون 15 بوس IPS مزيان تري بيان في لافيشاج ديالو. عندكم لا كاميرا هنا حتى هي HD. هنا لا كاميرا HD. الوغ خلينا من الديزاين والديكور واجي نشوفوه لي سبيكس هما اللي كيانتريسيونا حنا. الوغ فيه ديسك دور HDD 1 تيرا، وفيه ان SSD 128 جيجا. المهم قليله، ولكن تقدر الى اورغانيزيتي راسك دير فيها غير السيستيم واللوجيسيال المهمين، وبتات كاع تقدر تزيد فيها ان جو اللي كتلعب فيه بزاف، ماشي مشكل، وتخلي داك الشيء كلين غتخدم بها، ماشي زعما امبوسيبل. كيجي هذا اللي خدينا كيجي بيوبنتو لينكس باش كتنقص شويه لي كود ديال ليسونس، ومن بعد تانستالي راسك الا كنتي تعرف تانستالي. البروسيسور اللي فيه الاي 7 8 جينيراسيون 8750H. الكلوك ديالو 2.20. هذا سي ان داون سايد، ناقصه شويه، ولكن اش غادي دير؟ سي ان بي سي بورطابل، بزاف منهم ما غاديش يديروا لي كلوك طالعه باش ما يوليوش حارقين ولا ساخن ولا البروسيسور يسخن ولا شي حاجه. ما كاين توربو بوست، ولكن توربو بوست حتى هو غادي نشوفو كيبقى محدود بالسخونيه. المهم لان تنلخر ونقول لكم لا كونكلوزيون ديال لي تيست ديالي، ونوريكم حتى لي تيست اللي درت. الوغ قلنا السي بي يو i7 8750H 2.2 فيه 6 كور 12 سي بي يو. هذه مزيانه بالنسبه للبرودكسيون اكثريه اللي باغي يخدم فيه باغ اكزومبل فوتوشوب لا دوب ولا مونتاج فيديو ولا 3 دي وداك الشيء سا باس. 16 ميغا د ميموار. كارت جرافيك GTX 1050 Ti ب 4 جيجا د ميموار، وفيه الانتيغري ديالو سميتها HD 630. فوالا لي سبيك هما هادو، كلشي كيبان زوين مبوغس، ولكن خاصنا ندوزو للبنش مارك هو اللي يقولنا اون براتيك واش غادي ينجم ولا ما غاديش ينجم.
خليكم مع البنش مارك ومن بعد نرجع نعطيكم لا كونكلوزيون ديالي. Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I like the girls with their nails done. Girls with their nails done. Bon, je pense que la plupart chefs des benchmark ont déjà un jugement. بالنسبة لي أنا بالنسبة اللي كيكونسيديري بي سي جيمر لابتوب ولا بي سي جيمر البرودكسيون ادوب ولا كما قلت المونتاج سي ان بون شوا مزيان، ولكن ما تسناش منه شي حاجه خياليه اكثر من لان كيبقى بي سي بورتابل كيبقى مليميتي كما شفتوا معنا فاش درت تيست بستريس ديال عايده سي بي بدا كيتروطلي شنو زعما فاش في البدايه بدا خدام ب 3.5 3.6 في الكلوك ديالو مزيانه، ولكن اون فوا دوزت واحد نص ساعه ولا ساعه بحال هكا وما تاخذون كونط بان راه باقي جديد يعني ما عمر لا غبره لا والو. اون فوا كيبدا يعمر بالغبره كيبدا يسخن اكثر، اون فوا بدا كيسخن شويه بدا كيطلع ل 85 90 بعض المرات قليل كيطلع لها ولكن كيهبط. علاش كيهبط من حيت السيستم كينقص من الكلوك، ما بقاتش 3 5 في البدايه كانت طالعه بالبوست شويه هبطت حتى ل 2 بعد مرات كتهبط حتى ل 8. هادي ستاند داون سايد، ولكن اش غادي دير اي كاع لي لابتوب كتلقى فيهم هذا المشكل هذا، كتلقاه قل في هذوك لي لابتوب جيمر اللي كتلقاهم كبار قلت الخبزه، ولكن هذاك راه بيني وبينك راه مابقاش بيسي بورطابل، هذاك راه خصك معاك الروسه باش تبقى دي وتجيب راه قدو قداش ما فيه 5 كيلو ولا ما 6 كيلو. سينون بور جوي دو طون زون طون ولا هذيك اللعيبه سا باس ماشي دو طون زون تقدر تقصر به كاع مزيان، ولكن نعول على راه مره غادي يهبط السي بي يو ولا الدوري دو في ديالو الا عيقتي عليه راه غادي السي بي يو واحد المده غادي يموت. داير 13500 اور تاكس يعني عاولوا زيدوا واحد 20% تي في ا تقدر تولي في واحد 16000 بالضحك ولا اكثر. المهم انا قدرت سينون بوغ هاد لو بري هذا راه ماشي ساهل، راه طلابي بي سي فيكس مخير. فوالا هادشي اللي كاين، راكم شفتوا البنش مارك، ولا كان شي سؤال ولا كان شي مناقشه ما تنساوش خلينا لي كومونتير ديالكم لتحت، وسيادنا السلام عليكم.